التاجة تصلي، نوري لك كاميرات المراقبة. كاين ناس يستناو النساء الفوق في المقصورة عند الدخلة تاع النساء، يستناوهم التم، وغير تبدا صلاة التراويح يجي يركبها ويروح، يركبها في الجولف ويروح. تخرج من المسجد نشوف فيها في الكاميرا نحات الحجاب، نحات الجلباب، بالميني، النواظر، الشعر مطلوق، ركبت معاه. دوك انا اللي نحب نقولو هنا باللي les jeunes ملاح، les jeunes ملاح، بصح بنات حرام. في عز شهر رمضان، في العشر الأواخر من شهر رمضان، شهر الدعاء والرحمة، شهر الغفران، شهر التسامح، شهر التوبة، طالق انت بنتك مولا 13 سنة تقول لك راني طالعة نصلي، وبعد يركبها واحد ويروح. هي 13 و 40 سنة يتمسخر بها، يتحرش بها، ويعاود يرميها. وكي يديها زعما يحبها ولا وقال يعطي لها تاكل باتيسري ياك. اليوم راني تاكل عليكم، لأنه كاميرا المراقبة اليوم اللي درناهم جهة النساء، درناهم عندنا واحد اليومين، وما كنتش وما قالوليش مع هذا الشيء لا وصرا. دوك لازم عليكم حراسة مشددة. طفلة ما تخرج من المسجد، جيتي تصلي التراويح تكملي التراويح. ودوك نهضر في المنبر، اللي ما عجبوش الحال يجي لعندي.